وهلا والله بالشباب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم جيناكم بهاي اللعبة تشبه كاونتر، مو كاونتر مال المطبخ. المهم لعبة حلوة بس بيها lag شوية، يعني هاي اول لعبة للشركة بس بيها lag شوية. اذا ما تعرف شنو معنى lag، تعليق، يعني تعلق. الصوت من اللعبة، لا صوت من النت ولا صوت شي. المهم بيها أسلحة مفتوحة، لا فلوس تشتريهن ولا غير شي. انطب ونشوف اللعبة. بس اليوم يعني شرحنا راح يصير على هاي اللعبة، مو شرح مفصل يعني هواي. انا راح اختار ال sniper، شو احب السنايبرات، وتعذرون لان ماكو صوت. ونبدأ بسم الله. يا شيخ وينك يا شيخ؟ هنا القمزة فيها مال باز يطير، حرام حتى ما يفيد. lag حرامات lag بيها. هنا تقدر ترمي يا ترمي سكين، تضرب سكين رمانة. ايه ده يا حق؟ شوف هذا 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 واحد، هذا تعال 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 لك. لا شنو يا حق؟ نروح له بغير ال sniper، ما يفيد sniper modern، بس ابد يمكن ما مصور modern sniper. اي يلا ان شاء الله على الحلقات الجاية قابل يا مسلسل. المهم ما علينا، نقوم تمسلت. اليوم اللي اسويه مستريد. تعالي معود، وينك عمي جبار؟ هلا هلا هلا. المرة واحد اشوف واحد يقتل عمه. تعال بويا، شو هذاك صار له ساعة يرمي عليه. عمي هذي سبع مين مثلي؟ حياك الله ابويا. تعال يا شيخ، يا شيخ الله عليك يا شيخ، طلعوا لي شيخين. تعال تعال تعال. كان عايز ده. انا ساعة اتحول مصري، ساعة اتحول مدري شنو. المهم ما علينا. نختار. شوف هذا السلاح يعني خرافي مثل ما يقولون، بس اللعبة تضوجني بيها ال lag يا حبيبي، lag lag lag. ايه ده لك؟ لا يروح بالك بعيد، احنا في الشقة يا حق. المهم الواعي بيها قليلين، ما ادري ليش. اللعبة حلوة يا اخي، تونس، ما باقي شي في عمرنا ده. يا حبيبي. وصدق نسيت اشكركم على 41 مشترك، ان شاء الله نوصل الى 60 مشترك، وان شاء الله من 60 نطفر 70، وراها 80 ان شاء الله الى اخره. ما في حد يكمل. المهم وينهم وينهم وينهم؟ وشوية قناة علي العراقي حلوة، أنا عاجبني علي العراقي شلون مثل الأعلى. يعني أحب شلون سوالفه مثل ما يقولون، لعبة يعرف يلعب خوش، يعني جيد لا بأس به، هو جيد جيد، يعني مو أصنف عليه أنا، لا هو خوش رجال يا حق. ايه ده؟ من ناس حقيبته دي؟ ايه ده؟ مخزن عتاد. لقيت الصيدة دي، صيدتين، مع الأسف انتهى الوقت، حرامات. لقيت صيدتين. وهذا السلاح موجود بمودرن، كلكم شايفينه، أفشل سلاح بمودرن. وهنا رهيب مسوينه بيا لعبة تلقاه مختلف. يا رب كوني ينزلون شي خير بهذا اللعبة وهذا. المهم نبقى عليه نفس السلاح ونروح على ال game الثاني. سبحانك ربي، شنو هاي؟ هاي نزلني يمه، شنو عمو؟ نزلني يمه. بعده هسه يقول شنو ايه ده، ايش حصل؟ شوف هذا ثاني الصيد. تعال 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 تعال. ترى هاي لا صوت المقطع ولا صوت شي. ايه ده، ما ردنا نقد احنا. صوت اللعبة بيها lag هواي، اما غير مشاكل ما بيها، بس ال lag وذاك ما ادري شنو sniper ما ادري شنو راح يطب. المهم لا ولا شي، سلاحه عادي فاشل. بس المهم كده. شو اللعبة صارت كلها أعداء، ماكو ولا صديق. نلعب اللوب. شوية بيها أسلحة حلوة. إيه ده، إيه ده، إيه ده، هذا، هذا. هسه ما نذكر غير الموضوع. بيها أسلحة حلوة. شوية مفيدة. بس كأول لعبة للشركة حلوة. أتمنى يسووا لها لعبة ثانية ينزلون بس أنا أقول لكم ما حد راح ينزل لعبة بجودة مودرن كومبات 5. ما حد، أي شركة ما راح تقدر تنافس هاي اللعبة، لأن graphics بيها حلو، والمكانات إن شاء الله يكون يطورون بيها مكان مال سنايبرات يصير بالغابة. وأنا دائما ألح أقولهم جوجل بلاي، ألح عليهم هواي، أتمنى يسوونها. ما أدري ليش، التذاكر عادي موجودة 16 جيجا خير من الله، بس اكو غيرنا هم ما عندهم حنين عليهم شوية. لا هي مو قصة ذاكرة، بس ليش ما يسوي مكانات حلوة تصير باتل فيلد. إذا شايفينها باتل فيلد لعبة خرافية، تجسيمها graphics حلو. أتمنى يحطوني في مكان شد بسيط يكون graphics فيه حلو، مو نفس ذاك الكرتون. وهاي خلصت 11 صار لي ساعة مخلص عليه. المهم نروح له. أنا يمكن خلصت بنزين قلت. ونبدأ، نبدأ. تعال بويا، تعال، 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 تعال. راح أخذ ما في حد يشوفني يخبزني. ايه ده؟ اوه وكالة طفر. العب ابو سميرة، تعال. لا، لا، لا. دم نحط دم، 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 دم. شوف 3 صناديق دم. يمكن بس انا بغيت خراب ابليس. وينكم ايها القوم يا قوم يثرب؟ وهم مشكلة بيه ثانية، خريطة ماكو. كاونتر يمكن بيه خريطة لو لا ما أدري. يا قوم، يا قوم، وين راحوا ذولا؟ بيها بازوكة همين، يمكن ما طلع البازوكة. اي والله ما طلع. الرمانة بيها شوية مسوي شلون لاج، هواي لاج. شنو الرمانة؟ أنا فوق. هاي شنو؟ عود. فنش. عود. المهم كنت هم زين لقينا واحد. بعد، بعد، بعد. شو نختار؟ نشوف لنا غير سلاح. ال 85. حلو، حلو. أول مرة أشوفه صراحة، ما جاي هيجي صديق. رهيب هذا السلاح، ما أعرف شلون ما أدري رهيب، بس من رميت أعرف السلاح حلو على الحلال، مو على قوة، لأن اللعبة ما أدري فيها قوة ما يقولون. أخي المواطن اخذ سلاح بيدك، ترى ما حد يفيدك. مقولة غير صحيحة يمكن حسب علمي. ما أريد أطول بالفيديو، بس يلا تنسون نسوي 10 دقايق. تك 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 تك. تعال. لا، إيه ده؟ صار لي ساعة مع اليوم، يمكن أنا ما كتبت، يمكن ذاك. تعال يا حاج. خرب، هو قتلني وقتلته. واذا عجب يلا في امان الله. واذا عجبك الفيديو like، واذا ما عجبك dislike و subscribe. في امان الله.